السلام حبايبي، هادي petite vidéo مع كاينين شي ناس ما غاديش يستحقوا نضيع عليهم الريق ديالي. Voilà هاد la petite vidéo غادي نديرها. خوتي بغيت نعاود لكم واحد الحاجة. خوتي راني كنت ناعسه في la gare. حنا كيسميو عندنا دوك الناس اللي كينعسوا في la gare les clochards تنقولوا في la gare، فهمتوني اخوتي؟ كنت ناعسه في la gare حيت انا ما عندي لا دار لا دوار. وديك الدار اللي كنصور منها راها ماشي ديالي، هذيك راه كنجي غير كنصور في هذيك الدار. اما خوتي انا دروكا عاد من بعد ندير لكم ال live من تما، فهمتوني؟ من بعد ندير لكم ال live من تما. ايوا واش غادي نديرو مع هاد الناس؟ مسكين واحد ما عرفت شحال خلصوا ليه، خرج لي ما بعدا راه عينو محلولين، عينو محلولين مسكين، خرج كضربو الشمس، مع هو كاع ما كيشوف الشمس ولا بحال les vampires. ايوا راه مسكين راه بقيت فيه كنبات في la gare. وديك الدار دابا راني غادية ليها نيت، ديك الدار راني غير كنكريها باش كنصور ديك الدار. وانا كنموت بالجوع اخوتي، راني نط من la gare مع كنت مفرشه غير الكارطون وحالتي حاله وموسخه. ايوا دروكا ودزت خديت واحد الساندويتش ديال الحلوف. معنا عايشه غير بالساندويتشات ديال الحلوف، ما كنعرفش شي حاجة من غيرهم. وراه كتعرفوا الله يحسن العواد دوك اللي كيكونوا كينعسوا في الزنقة وداك الشيء. ولكن عندي باش نكري الدار نصور فيها، لا هذاك الشيء عندي. مع ملي كنعس في la gare كنفيق وكنلقى بحال داك المسوس، كنلقى الفلوس فوقي، كنلقى الفلوس فوقي. وتنجي لهاد الدار هادي، هاد الدار هادي اللي كنصور فيها اللايفات، وكنجي ليها وكنصور اللايفات، فهمتوني؟ ديك الدار راه اي واحد يقبل، شوفوا اللي بغى يدوز نعطيه رقم التليفون يجي يصور فيها. كاينين الديور كتصوروا فيهم اللايفات، فهمتوني؟ راه ماشي ديالي هادي. وخوتي كجايه راني ناعسه انا في la gare، وانا راني خانزه حالتي حاله ناري، وتشوفوني كي مقلقة وكي ايوا عرفتوا داك النعاس ديال الزنقة، داك les clochards. اخوتي اش غادي نقول لكم، راني بحالهم، راني عايشه في الزنقة. ايوا وكنجي كنلقى شي وحدين حاطين عليا شي فلوس، كنفيق. ايوا وكنجي لهاد الدار كنكريها. كنجي كنكري باش نصور فيها باش نبان راني عندي الدار ماشي ديالي. نجيكم من الاخر، راه لا عنده الحق، عنده الحق، عنده الحق، عنده الحق. ولكن راه غنجاوبك على واحد الحاجة سميتك يا خويا. الا كانوا المسلمين بحالك الله ينجيني، وعمري ما شفت المراة كتعاير بالخدمة ديالها. قال لك حياتها كتخدم. دابا واش انا عايشه واش نتوما راه الدنيا نتوما ولات عندكم بال contraire، بنادم اللي خدام ولا عيب، واللي جالس في الدار كيستهلك ولا كيسب داك اللي خدام. واحد طالع النهار والليل هو بين فخاط عيالات، بين فخاط خوالاتو، طالع قال داير عليا فيديو ما عرفت شكون يخلصو عليا، ودار عليا فيديو. ايوا وتيعايرني بالخدمة، قال لهم حياتها عذاب. دابا اللي خدام، دابا هاد الناس اليوم le dimanche، الناس راه في ديورهم، باخاطر اللي كيخدم في les restaurants، وما هنايا جيراني راه في ديورهم، راه عندهم اليوم le dimanche. ولكن اللي خدام، اللي خدام لا خايبة. دوك الناس كاع اللي غيكونوا خدامين غدا حياتهم عذاب. هذاك ديال اسبانيا هو اللي عايش في الجنة. وانا والله العظيم الى هاد اليوتيوب المغربي باقي غنكتشفوا به بزاف ديال الحوايج، وما عرفت شنو جاهم على فلوسي. راها عايشه في الميزيريا وتتاكل الحلوف، وكتجي كتصور في دارها في واحد الدار، وهي هي كتدمر، هي كتخدم وتجمع الفلوس. مالكم مع فلوسي، مالكم مع رزقي، مالكم دابا مع رزقي. واش بغيتو نعطيه ليكم؟ واش بغيتو نعطي لكم رزقي؟ لان شفت لا الشالوطيه ديال جميلة لا انت قلتو la même chose. ايوا سيروا الله يعطيكم العمى والله ينجيني منكم، الله يعطيكم العمى والله ينجيني منكم. راه حتى هي كتهضر بنفس الطريقة، عندها قالت لك المعيشة، المعيشة هي بالنسبة ليها، المعيشة بالنسبة ليها هي راجل يخدم عليها. وتا انت المعيشة بالنسبة لك هي مرا تخدم عليك. لا، انا كنخدم، واللي كيخدم تيكون كينفع المجتمع وتيكون قدوة. OK، كيكون قدوة للمجتمع، لان احنا خلقنا باش نقراو ومورا القراية نخدمو. الا انت والشالوطيه ديال مراكش اللي مخلصينكم دروكا عليا، عندكم بلا سميتو هو النعاس، بلا الحياة اللي ماشي ديال العذاب ديال الجنة، وهذا هي تبقى ناعس ومراتك. اذا مراتك معيشة انت العذاب، انا ملي عايشه العذاب لانني خدامه، اذا انت مراتك راه خدامه عليك. غير انا الحمد لله العذاب ديالي كنعيش به، ودوك الفلوس ديالي اللي كيتراكمهم كنتبرع بهم انايا. والمغرب ماشي سوقكم، امتى غادي نمشي للمغرب ولا ما بغيتش نمشي ليه، ça ne vous regarde pas. ياك دروكا الناس عندكم نتوما اللي كتعرفوهم كيبحثوا وكيمشيو لل tribunaux، اللي عنده عليا شي حاجة ديال المنع يجبدها ليا، OK، يجبدها ليا، OK. يلا ياك انت عندك دابا عيب المراة اللي كتخدم وكتدمر، ايوا خويا رحم غير ديك المراة اللي عندك مسكينه. يا انت فكرتي فيا حياتي عذاب لانني كنخدم وكندمر، ايوا ومراتك مسكينه علاش ما تفكرش ليها بحالي انا؟ مالكم مالك كتعطي لبرا؟ اما خلاص سبان اللي سبيتيني، راه شفت اليوم داك Marocain Clash نفس copier-coller داكشي اللي كتقولوا على خالتك هاجر، على خالتك هاجر فاش طلعتي صوريا وجلستي عليها كلك مليعه كلك زرقاء وكلك هادي وانتي خانزه وانتي دايرة وفاعله. انت موالف كتحط، كبرتي في الحومه ديال المحطة مع العيالات. اش غادي ندير ليك؟ انا ما عنديش مع المحطة، عندي غا direct، ما عندي ما ندير ليك. لان يا سبحان الله جيت يلاه كنت كنتفرج في داك Marocain Clash، لقيتو حط ليك ال morceau وانت كتعطي لسميتو لخالتك هاجر، ومطلع صوريه ما خلات فيها كتسكري حتى كتضربي الحيط بجبهتك. داكشي غير اللي قلتو اللي قلتي. اذا نتايا داكشي غندير عليك غير هذا الفيديو هذا، والا بغيتي يديروك نتايا سميتو باش ينسيو عباد الله، راه ماشي بيا، لان غزاله عارفه الهدف ديالها وعارفه le but ديالها، وغزاله ما كتبع ما كتشرى. OK، كنا كنخطئوا وما بقاتش الثقة، مريت بناس ما كنعرفهمش، وملي ما كنعرفوش كنطلعوا في الاخطاء. انت بغيتي تمدح عباد الله لانك انت يوتيوبر وعايش باليوتيوب، شغلك هذاك. انا ما عايشاش باليوتيوب، وديك القناة اللي تعطات ليا وانا ما طلبتهاش، تعطات ليا وحيدوها لي، انا ما مفعلاهاش، وانت عارف هاد القضية، وهما دابا راه مدعمينك عليا انايا، وراهم غيقولوها ليك. اذا هاد الشخص اللي غيعطيوها ليها دروكا غادي تفعلها وتاخذ، ياك ما غيعطيوها ليك نيت انت، OK، ياك ما غاداكشي علاش نايض فرحان وكت profiter بالشميشه ومخلي مراتك مسكينه. ولكن بعدا راه بنتو ليا بعدا نتوما شي حوايج اللي ما يتقبليهمش العقل، وهي خدامه وحياتها عذاب. ايوا رحم المراة ديالك ام ولدك اللي تتقول قايل ولادي انايا فينهم. ايوا انت فين خليتي والديك؟ والديك راهم في المغرب، انت راه في اوروبا. سنة الحياة. واش بغيتي ولدي عنده 32 عام نكتفوا معايا؟ واش نتوما واش ça va pas؟ بنتي راه عندها 20 عام، سيروا فوتوا عليكم ولادي. راه هادشي اللي كديروه نتوما راه غادي يرجع لكم خايب خايب وخايب وخايب بزاف. ونصيحة، رحم مرتك. انا كيعجبني نخدم وكيعجبني ندمر، وفلوسي داكشي اللي عينك فيهم انت والشالوطيه ديال جميلة، فهمتيني؟ انت وداك الشالوطيه كتهضروا ليا على رزقي، نفس الشيء انت هضرتي لي على فلوسي وجالسه كتراكم في الفلوس، وانت هذيك قالت لي كتهضر لي على فلوسي. رزقي وانا حره فيه، ما غاديش نعطيه للشمايت. OK، انا ماشي خالتك، انا ماشي خالتك، كنبرع بهم ولاد خواتاتي ديال بصح، ولاد خواتاتي ديال بصح كيمشيو ليهم les marques المغرب في les anniversaires ديالهم، في داك الشيء ديالهم، هذوك انا خالتهم ديال بصح في الحالة المدنية وفي كل شيء، انا خالتهم، خواتاتهم معايا في الحالة المدنية، مواتهم معايا في الحالة المدنية. ولكن فكر لمراتك مسكينه اللي والده ليك داك الوليد اللي غنشوفوه هو. انا بعدا وصلت ولادي لبر الامان، كبروا الحمد لله، خدامين، والصغيرة اللي عندها 20 كتخدم وكتقرا، كدير la comptabilité في الشركة ديال عمها. داكشي علاش هي دروكا كاينه تماك، لان قريب لهم الشركة كاينه عندهم تماك. OK، كتخدم وكتقرا. ايوا نتمنى وليدك، ما قلت انا احب الاطفال والحيوانات وكنعطف عليهم، كنتمنى ولدك ان شاء الله يطلع لك غير ربع كيطلعوا ولادي، ولكن انت التربية ديالك اكيد. ولادي انا قاوريين، ولادي سندة الحياة. انا هاجرت والديا وانا عندي 19 عام 18 عام، قبضت الطيارة، حتى هما سنة الحياة، قراو داروا حال سميتو voilà سنة الحياة. ولكن النصيحة داكشي اللي بقيت فيك انايا، شمن حياة عندي وتنخدم وكنردم. ايوا خويا ملي عندك داكشي الخديم والرديب، حياة عذاب، ايوا رحم مراتك هي الاولى، رحم مراتك هي الاولى من العذاب. OK، عاد داك الساعة فكر فيا انا، انا راه بعيدة عليك، انا المتعة ديالي هي الخدمة. OK، انا المتعة ديالي هي الخدمة، صافي. كل المتعة ديالو. انت المتعة ديالك تسخر لعباد الله وتضرب كل مرة تضرب. داك عام ونص كنتي كتضرب في هاجر، دروكا ولات خالتك. OK، alors انا درت فيديو باش تمشي تدخل سوق راسك، ماشي شغلك فيا، ماشي شغلك فيا، باش ما انت محامي ما انت هادي. وملي عندك القلب كبير والعاطفة كبيرة، فهمتيني؟ نسيت كاع سميتو ديالي. الله يا ربي، اخوتي نسد غير الطوموبيل. واش فهمتيني الشميكير؟ ملي انت قلبك طيب وما كتبغيش العذاب والخدمة، ايوا رحم ديك المراة ونوض انت. لان فعلا شحال هادي كنعرفوا الرجال اللي خدامين، ولكن دابا تقلبت الكفة. غير انا كنخدم وكنجمع فلوسي، ولكن باش نعيش اخوتي. دابا راه قريبه ندخل لهاد الدار باش نصور فيها، شكون يحط هاد الفانطه هنايا، فهمتوني؟ دابا راني وصلت دابا هاد الدار، قلت لكم كنت لاصه في la gare وراني جيت دابا هاد الدار كنكريها غير باش نصور فيها. دابا راه شحال دابا هادي باش سميتو، ولا كنكري في هاد الدار باش نصور فيها. يا المهم الناس اللي كاينين في الفيسبوك راه عارفين هاد الدار، فهمتوني؟ الناس اللي عايشين اللي في الفيسبوك راهما عارفين هاد الدار. OK، راهما عارفينها مزيان، صافي، راهما عارفينها. يلا bisous، بسلامه، bye bye.